يعطيكم العافية، إن شاء الله تكونوا بخير وسلامة يا رب. لا تنسونا تدعونا بلايك. أنت اللي بتشوف الفيديو، ادعمنا في لايك لتصل الفيديو لأكبر عدد ممكن من الناس تستفاد منها. امبارح عملنا تصويت في القناة إنه هل نتكلم لا زال يعني نتكلم عن عملات التعدين أم لا. 69% لا زال بدهم عملات للتعدين أو برامج تعدين. نحن حنمشي على حسب إحصائيات اللي عملناه امبارح والتصويت اللي عملناه امبارح. خلوكم معي. عملات تعليم تكلمنا عليها وتكلمنا عليها كتير. طبعا نقاط مهمة راح أذكرها. عملات التعدين أو بالأحرى التجميع عن طريق الهاتف ما بتضر نهائيا. لو نلاحظ إنه في برامج تعدين خلاص تعدينها منتهى ونزلوا على السوق وصار ينباع بأسعار جيدة. لو كل برنامج تعدين نتكلم عنها مثلا 20 برنامج اللي تكلمنا عنها خلاص ضلينا عليه، ولا زال في برنامج ما تكلمت عنها ولا حكيت عنها، فقط لمحتها تلميح. إذا من كل برنامج تعدين انطلع $50، وين الغلط في الموضوع إذا التعدين هو مجانا؟ ولما بيكون فيها بيع مسبق ما أنصح أي شخص إنه يشتري بيع مسبق، كون ربحكم عليكم ربحكم إلكم خسارتكم عليكم. برامج تعدين تكلمنا عنها. أهم برامج اللي نحن مركزين عليه هو البي او تي سي، البيتكوين ساتوشي، كاكو، سيد، والوان نتورك. عملة بيتكوين ليجند راح تجيها توثيق بعد فترة. لوب نتورك تكلمنا عنها في 1/1/2023 راح يفتح التوثيق. في 1/6/2023 فينا نحول عملاتنا اللي عدلناه ونبيع. عملة الباي برو نتورك اتكلمت عنها. ما دام برنامج تعدين لأي عملة كانت في إلهم عقد على المحفظة ونحول عملاتنا من برنامج التعدين للمحافظ، ما في عليها خوف نهائيا. لو عدلنا 6 شهور 7 شهور مثلا 10 15 برنامج إلهم عقود على المحافظ، ما في خوف. لوب نتورك فيكم تشوفوا الفيديو، شرحت بالتفصيل الممل كيف تحول عملاتك من برنامج التعدين للمحفظة على شبكة بوليجون ماتيك. عملة دين كوين هات في إلها محفظة خاص فيها، وشرحت بالتفصيل الممل كيف فيكم تحولوا عملاتكم من برنامج التعدين للمحفظة الخاص فيها، والمحفظة راح يتم فتحها ونبيع العملات في شهر 12. عملة ألفا بإذن الله تعالى الشهر المقبل لازم حسب كلامهم لازم تندرج على المنصات، أي منصة ما حد حاكي كلام. عملة الميتاتوم الموجود على جهاز الأندرويد وأجهزة الآيفون، التحويل بين المعدنين مفتوح، فلان يحول لفلان أو فلان يحول لفلان مفتوح. اللي بننتظرها هو عملة بشومة اللي بننتظرها. عملة فوكس نتورك، وولف نتورك، بينك كوين. الثلاث عملات هدول طبعا روابط الاشتراك راح اترك لكم اياه بصندوق الوصف، وانتم حرين اذا راح تشتركون فيها ام لا، الامر عايد لكم. للاخوه اللي مهتمين في التعدين، وولف، فوكس، بينكوين اللي هم عقود خاص على شبكة بوليجون ماتيك. تمام. لازم حصرا اذا بتنزلوا هدول 3 برامج لازم تشتركون فيها، تنزلوا الفوكس اكسشينج. شو هو الفوكس اكسشينج؟ الفوكس اكسشينج كان برنامج بيضم الثلاث عملات هدول، برنامج بيضم الثلاث عملات اللي هو فوكس نتورك، وولف نتورك، بين كوين. من ضمنها بنحول برامج التعدين اللي أشرت عليه على فوكس اكسشينج، ومن هنيك بنحول عملاتنا على المحفظة. راح يكون في فيديو مفصل بالتفصيل الممل كيف بنحول العملات للفوكس اكسشينج، هدول الثلاث عملات، ومن اكسشينج كيف نحولها للمحفظة. ما دام تعدين
عملة في إلها عقد على المحفظة ما في عليها خوف. أنا هذا بوجهة نظري، الأمر عايد لإلكم. روابط الاشتراك راح أترك لكم إياه بصندوق الوصف، وكل عملة من هدول راح يكون في فيديو مخصص عليها، وفيديو مخصص للفوكس اكسشينج، كون فوكس اكسشينج بدها توثيق. لو ما توثق ما لكم يعني خلاص بيجي يروح عملات التعدين هدول الثلاثة عليك. روابط التعدين راح اترك لكم اياها بصندوق الوصف. عملة فوكس نتورك، وولف نتورك، بين كوين، وعملة دين كوين، وعملة اللوب نتورك، وكمان البيتكوين ليجن. هاد راح ينفتح توثيقها بعد فترة، راح اترك لكم اياه بصندوق الوصف. اسف. بخصوص عملة الباي برو نتورك كمان راح اترك لكم اياه بصندوق الوصف. فيكم ترجعوا للقناة، فيديو خاص كيفية تحويل عملة باي برو نتورك إلى المحفظة تكلمنا عنها. بإذن الله تعالى عملات التعدين اللي نتكلم عنها بإذن الله تعالى راح تكون في إلها سعر جيد. لو من كل برنامج تعدين طلعنا $100 نعمة من عند رب العالمين والحمد لله. عملة سيد 15/10 راح يتم فتح التوثيق، وكل شخص بيعدن عملة السيد راح يكون له هدية NFT من مؤسسين العملة. عملة الكاكو كمان راح اترك لكم اياها بصندوق الوصف. التعدين فيها بطيء كون العدد قليل جدا، وشرحت كمان بالتفصيل الممل عن عملة الكاكو، وفيكم تشوفوا الفيديوهات. عملات اللي الآن أهم أفضل العملات اللي نحن مركزين عليها كون التعدين فيها صعب: البي او تي سي، بيتكوين ساتوشي، كاكو، سيد، دين كوين. الدين كوين والولف نتورك هدول كلهم إلها سعر زي ما نحن شايفين أخواني الأكارم. الولف سعر الحبة 0.6 سنت. آسف مرة تانية. فوكس كوين سعر العملة 50 سنت، 0.50 سنت. البين كوين 0.50 سنت. لو كل واحد لو نمتلك مثلا في البين كوين، في الفوكس كوين، في الولف كوين 2000-3000 عملة فلنفترض، خلونا نحول 1000 عملة للمحفظة ويتم بيعها على سعر $200 أو $100 من كل برامج التعدين. خلونا نطلع 2000 2200 $300. وين الغلط في الموضوع ما دام التعدين مجاني؟ أتمنى لكم التوفيق ويعطيكم العافية. لا تنسونا في لايك وكومنت، واللي ما اشترك في القناة أتمنى أنه يشترك في القناة وتفعلوا الجرس، واللي ما يصلها إشعارات الفيديو على قناة كريبتو 5G أتمنى أنه يلغي الاشتراك ويشترك من جديد ويفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد، لأنه في عملات عم نتكلم عنها لا زال تكون في البداية. بعد أسبوعين أو 3 بينقص كمية التعدين، وقتها ما بيلحق عليه. كل التوفيق للجميع.